شحال من مرة شتي trailer ديال شي مسلسل مغربي قلتي مع راسك عاوتاني نفس الممثلين؟ وشحال من مرة دخلتي تتفرج ولكن خرجتي حيت لقيتي راسك كتعاود تشوف نفس ال caractère مبدل غير اللبسه؟ واش بصح الدراما المغربية ما فيهاش وجوه جديدة، ولا كاين شي سبب سري مور هادشي؟ نفس الممثلين في كل عام، في كل دور، في كل قناه. الحلقة ديال اليوم غادي نهضروا فيها بصراحة وبلا طاب على ظاهره تكرار نفس الممثلين في الاعمال الدرامية المغربية اللي كتستفز المتفرج وكتخنق صناع الفرجة. كل موسم رمضاني جديد كيمكن لك تلقى تقريبا نفس الوجوه في كل عمل درامي، في المسلسلات وفي الافلام، رغم اختلاف القصص. هاد الظاهرة ماشي صدفة. تقارير اعلامية كشفات ان مجموعة من الفنانات والفنانين اللي كان عندهم حضور قوي فجأة طفاو وكيعانيو من البطالة الفنية بسبب احتكار نفس الشخصيات، نفس الوجوه في كل موسم. هادشي وقع حيت شركة الانتاج كتعتمد على حلقة مغلقة من الفنانين والفنانات والمخرجين وفريق العمل، يعني كليكات كيتقاسموا القويميله بيناتهم، والنتيجة المتفرج كيشوف نفس الرؤية، نفس الفريق في اي عمل. الاحتكار في اختيار نفس الممثلين ونفس الممثلات الى حد ما بقاش مجرد خيار فني، بل راه مشكلة منظومة اللي كترسخ البطالة الفنية وسط الفنانين الحقيقيين. التقارير وضحت ان عدد من الفنانين والفنانات اللي كان عندهم حضور قوي في جميع الاعمال فجاة تطفاو، ما بقاوش كيتصلوا بهم لا المنتجين لا المخرجين، حيت شي اسماء ولاو كيدوزوا معنا رمضان كامل. كتقلب الاذاعة وكيبان لك نفس الممثل، كتشك واش المشكل في ال télécommande اللي ما خداماش. الجمهور مسكين ولا كيتفرج صحة عليه في واحد المنظومة ديال نفس الاداء، نفس الوجوه، نفس ال style. وهذا الافتقار للتنوع كيقتل العنصر المفاجئ في الدراما المغربية. علاش هذا الملل المبين؟ علاش ما بقاش يمكن لنا نتبعوا جوج مسلسلات في رمضان ونعيشوا معاهم ونحسوا بهم ونعيشوا شوية ديال الاختلاف؟ راه صعيب نشوف ممثل في ثلاثة ديال الاعمال ونعيش معاه ثلاثة ديال الادوار ونطفيو الفنانين الاخرين لدرجة ما بقيناش عارفين شكون اللي مات، شكون اللي باقي حي، شكون اللي مرض. واكثر من ذلك حتى هاد الفنانين اللي كيتعاودوا راه عزازين علينا، ولكن غيبداو يطلعوا لينا في راسنا. الخدمة المستمرة بلا راحة، بلا تحضير او مساحة شخصية خلت الاداء يولي بارد بلا روح، كانه شي روبو صافي. الاحتكار الفني راه ماشي مشكلة ديال نتيجة الموهبة ونجاح الاسماء، ولكن نتيجة ديال تكون كليكات في دوائر الانتاج والتمويل. كليكات ديال الانتاج الكبرى والمخرجين المقربين منهم كيتحكموا في كل شيء وكيختاروا نفس الوجه في كل موسم. راه ماشي صدفة، هذه راه سياسة مدروسة، حيت كل واحد كيدوز لصحايبو ال marché، واللي ما عندوش صحايبو غيطفى وما غنبقاوش نشوفوه. وراه ما كيهمش شكون قاري ولا واعر ولا ولد المعهد ولا مطيح سنانك في ال domaine، حيت انت ماشي صحايبهم، المصير ديالك تهميش. ولكن راه كاينين واحد الناس جداد كيبانوا لنا في الاعمال دابا. الا كنتي influenceur عندك شي مليون abonnés، مرحبا بك في la clique، تجيب لنا اللايكات وسرعة المشاهدة. ماشي ضروري تكون ولد المعهد وواعر وكتعرف تمثل، حيت هما راه ما فيهم اللي يكتب ويصنع ويحمق راسهم مع المتفرج. هما خدامين بزاف، كل عام عندهم خدمة مور خدمة. دابا راه غيوليو يكسبوا لنا غير ب ChatGPT. خلاصه الامر، الفنان المغربي مسكين ما كيحكمش في اختيار الدور ديالو، بل الشركات واللوبيات الفنية كيتحكموا في هذا الشيء. الاحتكار مبني على العلاقات وماشي على الكفاءات. غيفرجوك في نفس الممثلين مدردرين بشوية ديال les influenceurs، السيناريوهات ديال ChatGPT ونوض نايت، وغيقولوا لك شكرا حيت دوزتي بينا زليفه هاد الحريره، ونتشوفوا في رمضان الجاي نخربقوا عليك شوية عاوتاني. وتا انت الا كنتي ما عمرك مثلتي وبغيتي تمثل، خاصك غير تشري شي مليون abonnés وغادي يجيبوك واخا ما تكونش موهوب. المهم الا حسيتي انت بهذا الاحتكار كمتفرج، خصك تبارطاجي هذه الحلقة وعاون الممثلين المفضلين ديالك القدام يرجعوا، وعاونوا الشباب الجديد يبان. شكرا بزاف، ما تنساش like و abonner وتبارطاجي هذه الحلقة مع صحابك باش نقدروا نحاربوا الفساد في هذا ال domaine. شكرا بزاف. انا ممثل، بغيت نشارك معكم في ال casting ديال المسلسل الجديد ان شاء الله. شنو سميتك؟ سميتي يوسف، عندي تجربه في المسرح، عندي واحد ال court métrage، كنبغي هذا ال domaine ديال التمثيل زعما من الصغر، شي 12 عام وانا كنقلب على شي فرصة، وشرفنا دابا بديت كنستعد للدور ديال شي اب. الصراحة حنا الممثلين ديالنا ما كنبدلوهمش، راه كتشوف على عينيك كيمثلوا معنا في المسلسلات كاملين، ولكن راه ممكن تلعب شي figurant في شي مشيهاد ولا شي حاجة. لا استاذ، انا كنقول لك بغيت شي دور ماشي figurant دايز. قلت لك الممثلين ديالنا ما كنبدلوهمش، عاجبيننا، عاجبين القناة، انت تقدر تبدل الحلاق، ولكن الجمهور راه يكون باغي الجديد. دابا الجمهور ولفوهم، راك عارف، خاصهم شي واحد كيعرفوه. انا بان لي في ال CV عندك français مزيانه، واحد ال centre d'appel هو غينا في الدور، دفع bricoler على راسك.